مرة أخرى اللهم ارحم شهداءنا وشافي جرحانا وفك القيد عن أسرانا اللي إن شاء الله بهاي المرحلة ما نكون قصرنا معهم، وأكيد جميعنا مقصرين معهم مع حجم التضحيات الضخمة والكبيرة في قطاع غزة. إلى ضيفي اليوم في هذا الصباح من صباحات الوطن ويوم من أيام الله الأستاذ محمد دراغمي، أسعد الله صباحك. صباح الخير. حياكم الله يا سيدي. يعني بجوز من أكثر القضايا اليوم اللي بتهمنا قدرتنا على الوعي السياسي، والوعي لا يمكن أن يتحقق دون المعرفة ودون العلم. البعض بيقول اليوم العالم يجب أن يتغير بعد 7 تشرين، وأنا وياك قد نلمس أن العالم فعلا تغير، وتغير بأيام سريعة. هناك أقنعة زالت، هناك أنياب تكشفت وأعلمتنا تماما الموضوع موضوع تاريخي وثأر قديم، والقضية ليست غزة وليست بس فلسطين، القضية قضية أمة لمن يعي ما يجري فعلا اليوم. واليوم هي حملة علينا من الغرب بكل أسف. السؤال اللي بطرح نفسه اليوم، التغيير القادم أو المحور القادم واللي بدأ فعلا بأي اتجاه بحسب رؤيتك وتحليلك ومطالعاتك، سواء كان للصحافة الإسرائيلية أو لغيرها، زميل محمد دراغمي؟ نعم، يعني بداية إذا أردنا يعني أن نذهب باتجاه لنقل الرؤية الإسرائيلية لما هو قادم. الرؤية الإسرائيلية لما هو قادم يتمحور حول لنقل الأهداف التي أعلنتها حكومة الاحتلال الإسرائيلي من هذه الحرب، وهو العمل باتجاه حسب تعبيراتهم طبعا سحق حركة حماس، القضاء على حركة حماس، انه زي ما قال وزير الحرب الاسرائيلي يوآف جالانت بعد الحرب البرية لن يكون هناك حماس. طبعا هذا باعتقادي طلعت كله نابع من حجم الهزيمة اللي تعرضت لها مكونات دولة الاحتلال الإسرائيلي، سواء السياسية أو الأمنية أو الاستخبارية يوم 7 أكتوبر في منطقة غلاف غزة. هذا يعني قراءتي الشخصية للموضوع. فبالتالي كل يعني المستويات السياسية والعسكرية الإسرائيلية تتحدث تجاه الشعب الفلسطيني ليس بلغة العسكر والحرب بقدر ما تتحدث بلغة الانتقام. بمعنى كل ما يجري حاليا في قطاع غزة هو محاولة إسرائيلية لتكريس حقائق جديدة من على حساب الناس المدنيين. لحد الآن الاحتلال الإسرائيلي لم يخوض أي معركة حقيقية مع المقاومة بعد 7 أكتوبر. فبالتالي الرؤية الإسرائيلية ذاهبة بهذا الاتجاه، ولكن هل هذه الرؤية الإسرائيلية قابلة للتحقيق أم ستتحقق؟ اعتقادي الشخصي لا. ليش؟ لسبب رئيسي واحد، إنه أولا يعني حركة حماس مش جيش نظامي ولا عمارة أنت تيجي تقصفها وتسويها بالأرض وانتهينا. حتى داخل المنظومة الإسرائيلية السياسية والأمنية، وناس يعني عايشوا الصراع الإسرائيلي مع حركة حماس عشرات السنين، يقولوا بحرف الواحد حماس فكرة. فبالتالي من الصعب القضاء على فكرة. ممكن أن تتراجع الفكرة ولكن ستعاود الظهور من جديد ولربما بشكل أقوى. وهذا ما ظهر في 7 أكتوبر. قبلها قطاع غزة تعرض ل4 حروب، 2008 2012 2014 2020 2021، ولكن في نهاية الأمر تبين أنه ما جرى في 7 أكتوبر أنه كل هذه الحروب هي زي ما قالوها يعني الضربة اللي لا تميتك تقويك. فبالتالي باعتقادي الجانب الإسرائيلي أو المستوى السياسي بالدرجة الأولى يعني صعد على شجرة طويلة جدا، وحاليا يحاول النزول عن هذه الشجرة بطريقة أو بأخرى. خاصة أن موضوع الحرب البرية هو لا زال يعني لا نقول أنه انتهى، لا. الحرب البرية دولة الاحتلال الإسرائيلي ستقوم بحرب برية على غزة ولو من باب حفظ كرامتها، حتى لو لمتر واحد أستاذ محمد. بالضبط. هذا يعني. ولكن المعطيات على الأرض بتختلف. يعني من ضمن التصريح، من ضمن الأمور اللي لفتت نظر الإسرائيليين واعتبروها
انه يعني كان في خطر امني، اللي هو حديث الاسيره الاسرائيليه اللي عمرها 85 سنه، نعم. لا اللي يفرج عنها، نعم. عندما قالت دخلنا الى انفاس لمسافات طويله وهناك كان في قاعه كبيره وكنا 25 اسير واسير يوزعونا على كل خمسه، يعني قاعده بتحكي عن غزه ثانيه تحت الارض. فكل هذا يعني اثار حفيظه الاسرائيليين انه سمحوا لها تحكي بشكل مباشر، لانه راح تهد من عزيمه الاسرائيليين والجيش. فبالتالي هي ما في شك استاذ محمد، هاي الحركه كانت ضربه معلم كما يقال، بالضبط، وعملت بروباغندا اعلاميه واعلانيه ليس لها مثيل على الاطلاق. اذا احنا بدنا ناخذ دقيقه لهذا الجزئيه طلعت، يعني الاسيره الاسرائيليه حكت 4-5 دقائق، ولكن حتى هذه اللحظة كل مكونات دولة الاحتلال الإسرائيلي الإعلامية تعمل من أجل إصلاح هذا الضرر الذي تسبب. وبمعنى آخر المقاومة استطاعت أن تحقق نصر أخلاقي كبير جدا على فاشية الاحتلال الإسرائيلي. وهذا بيجوز أستاذ محمد إذا بتسمح لي بياخذنا لفكرة المعركة الإعلامية، واللي بكل أسف اليوم بصفة عامة أنا بحكي وعلى الأخص في رام الله ما عندنا خطة، ما عندنا رؤية، ما عندنا إدارة أزمة حقيقية للملف الإعلامي. وهذا اللي بيجوز خلانا اليوم نطلق برنامج اسمه الجبهة الإعلامية. لكن عودة للخلف دقيقة أستاذ محمد، حرب 2014 عدوان 2014 استمر 51 يوم، واستمرت حكومة الاحتلال بنفس السياق، تقول بدي أدمر المقاومة ولن أنسحب إلا بعد سحق المقاومة وكلها. شو اللي بيخليها اليوم ترتكب نفس الحماقات اللي ارتكبتها من 2008 2012 2014 21 22 23؟ بتعبر عن نفس النهج وعن نفس العقلية. وقديش احنا مرتاحين حقيقة انه مش احنا لحالنا اللي بنرتكب حماقات، انما كمان حكومة الاحتلال اللي الكل ماخذ عامل لها الهالة الضخمة جدا على الأخص العرب وبعض الإعلام العربي اليوم بتمارس نفس الحماقات في كل عام. هالة دولة الاحتلال الإسرائيلي انتهت صباح 7 أكتوبر، ليس فقط على يد العناصر المقاومة من قطاع غزة. في اللحظة اللي الولايات المتحدة الأمريكية قررت أرسلت حاملتين طائرات لمنطقة الشرق الأوسط، نعم. أرسلت موارد أمريكية، أرسلت 2000 جندي أمريكي من القوات الخاصة، أرسلت طائرات جسر جوي تنقل أسلحة لدولة الاحتلال الإسرائيلي. هذه كانت الهزيمة الثانية لدولة الاحتلال الإسرائيلي للاستراتيجية الأمريكية في الشرق الأوسط اللي قائمة على دولة الاحتلال الإسرائيلي، وتبين مدى هشاشة هذه الدولة عندما يكون في هناك إرادة حقيقية لمواجهتها. هذا ما كان مستهجن أستاذ محمد؟ طبعا هذا كان موقف ولا احنا بالفعل كنا نعيش هاي الكذبة. هذا الجيل كامل طلعت تعود فقط على مصطلحات الهزيمة. من كان يتخيل أن يرى جنود إسرائيليين على الأرض بملابسهم الداخلية؟ من كان يتخيل أن المقاوم الفلسطيني راح يمسك الجندي الإسرائيلي من كبته من قيادة منطقة غزة وجره لداخل قطاع غزة؟ هذه المناظر لم تكن مألوفة ولم يعهدها هذا الجيل. نعم. المسألة الثانية اللي ما حدش لربما منتبه لها، إنه الأحداث 7 أكتوبر قضت على مشروع التطبيع الإسرائيلي كاملة في العالم العربي. كيف؟ إسرائيل سحبت كل القنصليات، كل سفراءها وكل ممثلينها من الدول العربية، رغم إنها هي وياهم هاي الدول حبايب. وجو بايدن لما انتهى مشروعه لنقل مؤقتا التطبيع الإسرائيلي السعودي، جو بايدن لما أجى على دولة الاحتلال الإسرائيلي طلعت أجى ليبدأ حملته الانتخابية، لأنه كان يسعى ليحصل على اتفاق تطبيع سعودي إسرائيلي ليلوح فيه في حملته دعايته الانتخابية الانتخابات الرئاسية القادمة. انتهى هذا المشروع صباح 7 أكتوبر، فبالتالي جاء لدولة الاحتلال الإسرائيلي لكي يطلق دعايته الانتخابية. أنا باعتقادي الشخصي بالإضافة طبعا يعني هي العلاقة الاستراتيجية الإسرائيلية الأمريكية قائمة بغض النظر مين اللي في السلطة، بايدن ولا ترامب ولا في المكان. صحيح. ولكن هذه الجزئية كانت مهمة له على أساس يطلق دعايته الانتخابية.
فبالتالي هذا يعني بالمجمل هذا هو الرؤية الإسرائيلية. ولكن أنا بقول لك اعتقادي الشخصي، ومن خلال متابعتي للإعلام الإسرائيلي، ومن خلال الهجمة المرتدة التي ستبدأ على دولة الاحتلال الإسرائيلي. الهجمة المرتدة على دولة الاحتلال الإسرائيلي بدأت بالأمس، طلعت عندما وقف أمين عام الأمم المتحدة وقال بالحرف الواحد: هجمات حماس لم تأتي من فراغ. نعم. جاءت بعد 56 عام من الاحتلال الخانق للشعب الفلسطيني. نعم. هذه نزلت كالصاعقة نعم. على المستوى السياسي الإسرائيلي بالأمس. نعم. وكانت غير متوقعة نهائيا. نعم. ما في عندنا إعلام اللي يعرف شو يأخذ ويطلع فيه، خلينا نقول بالعامية. فهمت علي؟ هذه يعني وزير الخارجية الإسرائيلي، يعني أنا الصبح سمعت محلل سياسي إسرائيلي بقول: كيف تريدون دولة أن تكون موفقة في السياسة الخارجية وحاطة وزير خارجية زي إيلي كوهن؟ يعني هم حتى صاروا يستخفوا في المسؤولين الموجودين عندهم. ممكن هذا أستاذ محمد ارتداد لما يجري اليوم، وهذا كمان دورنا أيضا كإعلام، وعلى الرغم أنه احنا بنعيش حالة فراغ إعلامي رسمية بكل أسف، وليس هناك رؤية وليس هناك توجه وليس هناك رسالة بكل أسف طبعا. هل هذا ارتداد للهزيمة النفسية المعنوية السياسية بل والعسكرية لإسرائيل؟ يعني الهزيمة العسكرية لإسرائيل طلعت كانت في الصور اللي تمكنت المقاومة. تعرف المعركة أحيانا الصورة هي دائما في أي معركة كل جهة بتسعى أنها تحصل على صورة النصر في هذه المعركة. صحيح. والمقاومة حصلت عليها من اللحظات الأولى في غلاف غزة، في مستوطنات غلاف غزة وفي معسكرات غلاف غزة تابعة لجيش الاحتلال الإسرائيلي. بالتالي رغم الدمار الذي يزرعه جيش الاحتلال الإسرائيلي في قطاع غزة، هو يزرع الدمار على المدنيين الآمنين في منازلهم. فبالتالي هو لم يستطع حتى الآن أن يخرج بصورة نصر من المعركة مع قطاع غزة. نعم. فبالتالي العالم اتضح أنه ما تقوم به إسرائيل هو فقط مجازر ضد الشعب الفلسطيني، انتقام ضد أهلنا في قطاع غزة وفي الضفة الغربية اللي عدد الشهداء قارب فيها للمية من 7 أكتوبر. فبالتالي الهجمة المرتدة قادمة، وزي ما قلت لك بداية الهجمة المرتدة كانت بالأمس في تصريحات أمين عام الأمم المتحدة. الرئيس الفرنسي على الرغم من سفالة، وآسف على التعبير، سفالة تصريحاته بالأمس. لا بالعكس، أنت محترمه لما تقول سفالة والله. لا بس أنا عشان أذان المستمعين. لا بكل احترام. سفالة الرئيس الفرنسي بالأمس رغم كل سفالته إلا إنه حاول يعني يعطي رسائل لإسرائيل إنه حتى الحروب فيها قواعد. فهمت علي؟ فبالتالي ما هو قادم، نفذ للسؤال الأول، أنا بقول لك ما هو قادم سيكون إيجابي رغم حجم الدمار والقتل. وحركة حماس التي يريد الاحتلال الإسرائيلي سحقها وإنهائها والتخلص منها باعتقادي ستتحول للاعب رئيسي بعد هذه المعركة. وكما قال أحد الجنرالات الإسرائيليين السابقين، قال: دعوكم من الشعارات اللي رفعها نتنياهو بأنه بده يسحق حركة حماس. بعد توقف وسحق نفسه عمليا. نعم، بعد توقف المعارك في قطاع غزة سيذهب نتنياهو لقطر لكي تتحدث مع حماس، وسيبحثون عن وسيط يتحدث مع حماس. وأنا بقول لك المستوى السياسي الإسرائيلي والمستوى العسكري الإسرائيلي معنيين بإطالة أمد هذه الحرب إلى أطول فترة ممكنة. هل تعلم يا صديقي ليش؟ لأنه عمر النخبة السياسية الإسرائيلية والمستوى العسكري الإسرائيلي هو من عمر هذه الحرب، بمعنى مجرد أن يتم أن تتوقف بدهم يروحوا بيوتهم. نعم. سيذهبون إلى بيوتهم. عندك 3 شخصيات إسرائيلية قدمت استقالتها على الهواء مباشرة مع وقف التنفيذ. رئيس الاستخبارات العسكرية الإسرائيلية قال: أنا أتحمل المسؤولية. وأنت تعرف ماذا يعني أن يتوقف، أن يقف سياسي أو عسكري ويقول أنا أتحمل المسؤولية. رئيس جهاز الشباك الإسرائيلي رونين بار قال: أنا فشلت عن توفير المعلومة في الوقت المناسب التي كانت من المفترض. أنت بتحكي عن أركان الدولة الأمنية يا أستاذ محمد. نعم بالضبط. ولا تنسى أيضا الشخصية الثالثة هو رئيس الأركان الإسرائيلي هارتسي ليفي، قال: هذا حصل في ولايتي وأنا أتحمل المسؤولية. فعندك أنت 3 مكونات الأساسية للمنظومة الأمنية الإسرائيلية: الشباك،
الاستخبارات ورئاسة الأركان. ساخي نقبي رئيس مجلس الأمن القومي الإسرائيلي شو قال أخطأت أنا وبقية المنظومة عندما قلنا أن حركة حماس مردوعة وأنه تم ترويضها وإلى ذلك. فبالتالي هذا سيطيلون أمد الحرب لأنهم يريدون أن يطيلون عمرهم السياسي. في اللحظة التي ستتوقف فيها أصوات القصف على قطاع غزة سيذهب بنيامين نتنياهو وكل المنظومة السياسية. أنت إلا كنا نسمع بتلاقي سموتريتش وإيتمر بن كفير كانوا يعني زي ما كلها بالعامين قالبين الدنيا عروسهم. من 7 أكتوبر ما سمعناش صوتهم. نعم. ما سمعنا صوتهم. أنا بقول لك رغم الألم ورغم الوجع من الجرائم الإسرائيلية إحنا أمام نقطة تحول باعتقادي، نقطة تحول إيجابية. ولكن أوكي دفعنا ثمنها، واضح أن دفعنا وراح ندفع ثمنها عالي، ولكن حتى هذه الدول العربية اللي كانت ترى في إسرائيل جواز سفرها للبيت الأبيض راح تدور على ربما على جواز سفر جديد. وإسرائيل لم تعد هذا كالبعبع اللي ممكن يخوف. واللي كان ساند ظهره على دولة الاحتلال الإسرائيلي أنا بقول له أنت ساند ظهرك على حيث ميل. وهيك أثبتت مجريات 7 أكتوبر. اليوم تقرير مطول في صحيفة يدعوت أحرنوت قال بقول لك كيف تمكنت حماس من إخفاء خطتها المفاجئة. هو ما أنت ما قدرتش تعرف الخطة، بدك تعرف كيف أخفتها يعني. فبالتالي هم بيحاولوا في كل ما يجري طلعة ترميم صورتهم الأمنية بالدرجة الأولى. مش راح يقدروا يا أستاذ محمد، السياسية. مش راح يقدروا. زي ما قلت لك حجم الدمار كبير. المقاومة حققت النصر على دولة الاحتلال الإسرائيلي مهما بلغ حجم الجريمة. اليوم الصبح عنوان زي ما بيقولوها بالعامية متر في متر على موقع والله نيوز الإسرائيلي انتقادات حادة لجيش الاحتلال الإسرائيلي كيف تمكن بالأمس المقاومين من التسلل من قطاع غزة لمنطقة زيتين. فبالتالي هناك الكثير من الكلام الذي لم يقال بعد عن فشل هذه المنظومة السياسي والأمن الخطير. وطبعا أكيد كمان أفشلها كل طفل في غزة وكل امرأة في غزة وكل حرة في غزة. يعني رفضهم للتهجير الإسرائيلي وإصرارهم على البقاء رغم حجم الجريمة الإسرائيلية هذا كان عامل مهم في مواجهة هذه الغطرة الإسرائيلية. وأنا بقول لك إنه إسرائيل قبل 7 أكتوبر مش هي إسرائيل بعد 7 أكتوبر. وفيما بعد كل المجريات ستثبت هذا الكلام. يعني أشكرك شكرا مغلظا أستاذ محمد دراغم على هذه الرسالة الإيجابية على الرغم من كل هذا الركام وهذه المشاعر الجياشة التي تعترينا والألم والغضب اللي بنشعر فيه مع كل قصف بيتم على قطاع غزة ويرتقي شهيد ابن من أبنائنا أو سيد من سيداتنا. أشكرك على هذا التحليل. وكم أتمنى أنا وأنت ونشعر بالغيرة حقيقة لو كان عندنا رسالة إعلامية واحدة، لو كان عندنا رؤية إعلامية واحدة، لو نشوف قيادة إعلامية واحدة لأهمية المعركة الإعلامية والجبهة الإعلامية اللي ذكرته حضرتك له آثار وأبعاد طويلة الأجل على دولة الاحتلال، وله أثر كمان كبير وطويل الأجل علينا إحنا نغير إيماننا، نغير مفاهيمنا، ونغير أدواتنا. وبداية تغيير الأشياء هي بداية تغيير نظرتك لتلك الأشياء، وهي رسالة بكل تأكيد بالغة القوة وعالية الجودة لكل عربي حاول يلتف على حقوقه. جملة أخيرة عزيزي طلعت، أنا بس بدي أسأل سؤال واحد. كل الناس وكل الشخصيات اللي كنا نسمعها لما يكون الأمر متعلق بالخلافات الداخلية والانقسام الداخلي واللي كانوا يطلعوا يلعلعوا من هون لجزر الكناري وينهم؟ نعم. ولا أختم لا أبلغ من أن أختم بهذه الخاتمة ومنقول كمان إن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا وما النصر إلا من عند الله. شكرا أخي محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. شكرا. قديش هذه العبارات وهذه الجمل لها أثر نفسي ومعنوي على الناس، على الأخص مع كل ما يعترينا اليوم وحجم الدمار الموجود في غزة. لكن تبقى دائما هناك
زوايا مختلفة لابد نتناول الأمر من خلالها. وطبعا أي ثمن آخر وأي حالة أخرى لا ترتقي لمستوى ابن من أبنائنا ولا حرة من حرائرنا في قطاع غزة، أو حتى في مخيماتنا في جنين، في نابلس، في طول كرم، في كل محافظاتنا، في كل مخيماتنا، بنقول حسبنا الله ونعم الوكيل، والبادي باغي وعلى الباغي تدور الدوائر. السلام عليكم ورحمة الله.